الله الرحمن الرحيم. في الحقيقة نتيجة المباراة ما كانتش عادلة، لان كنا نستحق على الاقل العودة بنقطة تاع تعادل، لكن الحكم اراد شيء اخر، ضربتي جزاء، ضربه في الشوط الاول وضربه في الشوط الثاني. هو في الحقيقة هو اللي فاز. مولودية بجاية غنية عن الاشياء، لانه فريق كان يلعب في القسم الوطني الاول، وفريق عريق وعنده تاريخ وكذا. وفي الظروف اللي كانت تمر فيها الفريق هنا حقيقة استقالة المدرب وظروف ازمة ماليه خانقه وكذا، رغم ذلك حضرنا في الاسبوع، حضرنا وقلنا هذه تكون ان شاء الله الانطلاقة تاع الفريق. لكن واش نقولوا، هذه كره قدم جزائرية، التحكيم يفعل ما يريد، وربي ان شاء الله راه شاهد على كل شيء. Pour l'instant مازال ما ربحتوش، ça s'annonce difficile. هي في الحقيقة صحيح، لكن في المباراة الماضية جمعية وهران ادينا ايضا مباراة جيدة وخص هدف وضيعنا ضربه جزاء. المباراة هذه احنا حضرنا على اساس تكون هذه الانطلاقة تاع الفريق ان شاء الله، ولانه عندنا مباراتين في البلاد قلنا على الاقل انه نعودوا بنقطة تاع تعادل، ومع المباراتين اللي نستقبلوا فيها في بوسعاده نكونوا في وسط الترتيب. لكن الحظ ما حالفناش، والحكم ايضا فعل الاشياء اللي سير المقابلة كما يريد. يعطيك الصحة. الله يسلمك. Pas difficilement, c'est vrai, mais quand même une victoire méritée. On pouvait tuer le match bien avant parce qu'il y avait des occasions, bon, pas trop nettes, mais il y avait des occasions. لحقنا la surface تاع l'équipe adverse, mais il y avait un regroupement massif des joueurs تاعهم à l'intérieur de 16 mètres 50. C'est très difficile de باش تخرق دفاع كيما هذاك. ولو ان جات ضربه جزاء الاولى وين ضيعناها، اللاعبين تقلقوا ودخلوا في تسرع كبير، شفناهم وين ضيعوا بعض الكرات اللي كانوا سهلين، الا ان زادت ضربه الجزاء الثانية اللي الحمد لله يعني اللاعب خدم المسؤولية تاعو اللي هو بوشريط، والحمد لله يعني جسد الهدف تاع الفوز، وهذا راح يزيد يخلينا باش نكسبوا ثقة. اليوم ما بين قوسين نقولوا نحينا العقدة تاع الملعب تاعنا وين فزنا. لابد درك ناخذوا العبرة، لان دوك نعاودوا نشوفوا المقابلة لان سجلناها، نعاودوا نشوفوا الامور اللي راهي تنعكس سلبا على ما نقولوش الاداء ولكن على النتيجة. الهدف مقابل صفر كانت ممكن جدا، ربما الفريق غلطه ولا يعني الانسان يعاود يندم على الفرص اللي ضيعها. الحمد لله احنا درك عندنا نظره يعني تدريجيا شاملة على اللاعبين تاعنا والامكانيات تاعهم، وراح نتعاملوا مقابله مقابله. على بالنا باللي المشوار مازال طويل، المقابلة تاعها يزيدوا يصعبوا اكثر فاكثر. احنا لازم نكونوا واجدين لكل هذه الظروف هذوما، ورانا نعملوا من في هذا الهدف اللي باش نحسنوا النتائج والاداء معا. Voilà, des points كما يقولوا derrière عين مليله اللي ربحت اليوم، شغل ça annonce bien pour l'équipe. C'est bon، مليح، c'est bon pour le moral. Donc كيما يقول لك راك شغل تسنى outsider، كيما يقول لك تخليش comme une course تاع 1500 ولا خليه يسبقك. اللي généralement شكون اللي يربحوا؟ اللي يكونوا كيما نقولوا derrière يستناو le finish، وان شاء الله le finish تاعنا يكون في المستوى. هو قلت لك وزيد نعاود لك، مازال 26 مقابله، 26 مقابله ما يسلك فيها غير طويل العمر. هذه Quatrième match sans encaisser un but. نقولوا كيما الاخرين، الله يبعد العين ان شاء الله. L'essentiel كيما يقول لك عندنا bon système défensif، parce que la défense elle est plus à l'aise، parce qu'il faut pas oublier باللي les attaquants عندهم un rôle défensif يخدموا، les milieux terrain la même chose، ils font un travail de titan. Donc ما نقولش نشكرهم ولكن نشجعهم باش يزيدوا يكملوا يخدموا de cette façon، parce que le football contemporain درك تاع دركا c'est tout un groupe qui travaille, que ce soit offensivement ou défensivement, bien sûr avec le nombre qu'il faut, défendre avec toute l'équipe et attaquer avec le nombre qu'il faut, pas avec toute l'équipe, parce que sinon c'est déserter les postes derrière et bien sûr bonjour les dégâts. Donc on est en train de travailler d'une manière objective, objective et logique مع le groupe اللي عندنا avec les moyens اللي عندنا. Pour les supporters واش تقول لهم؟ Supporters خلاص انا قلنا لهم، les supporters على بالنا واش يستناو les trois points، les trois points. الحمد لله اليوم ça aurait été vraiment، كنت نكون vraiment très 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 déçu، surtout pour eux، parce qu'ils sont tellement amoureux de leur club، ça serait كيما يقول لك. Dommage باش كيما نزيدو نخيبوهم une deuxième fois consécutive هنا à domicile. الحمد لله, y a eu les 3 points. Le rôle تاعهم انا شفناه كيما يقول لك comme d'habitude, et l'appétit vient en mangeant. ومعاهم كيما يقول لك ان شاء الله on va faire un bout de chemin ان شاء الله positif ensemble, la main dans la main. Supporters تاعنا, c'est clair, عندهم un rôle très important parce que قعدوا même 0-0، الدعوه كانت trop serrée, mais قعدوا, ils ont donné de la voix et ce qui a encouragé les joueurs. والحمد لله. Donc les supporters, la réponse تاعنا, c'est toujours avoir un résultat positif pour يعطيك الصحة. يعطيكم الصحه.